السلام عليكم شباب، رجعنا لكم خبر عاجل. وزارة الدفاع فتح باب التطوع في صفوف الجيش العراقي بصفقة جندي لفترة من راح تبلش يعني التقديمات من 2023 شهر التاسع بالشهر 15، يعني بشهر التاسع يوم 15 تفتح التعيينات وتنسد يوم 21/9/21، يعني تظل 6 أيام. بعد هيج تقريبا راح ينزلون بعد الأوراق المعلومات المطلوبة من عندك، ما ظل شي راح ينزلونها، ومن أول ما ينزل الرابط أنزلكم إياه رأسا بالقناة. خلي لايك واشتراك والتوفيق للجميع يا رب.